ارحل سلل ارحل ارحل سلل ارحل سلل ارحل سلل ارحل سلل ارحل. حرك المرميطه، حرك المرميطه، حرك المرميطه. عرس منا غنى من هي، شطيح من هي، كدا من هي. عرس منا غنى من هي، شطيح من هي، كدا من هي. عرس منا غنى من هي، شطيح من هي، كدا من هي. ديرونا فوضى، ديرونا فوضى، ديرونا فوضى. نقلبوا الديمينو، نقلبوا الديمينو، نقلبوا الديمينو. ال réveil يكون جاهز. حنا مسلمين ومكتفين، ما نحوسوا على حتى واحد. السما زرق والحال صافي، السما زرق والحال صافي. انت توكلك الحديد خلاص، ما تخرجش نجي كيما تاع ال western هذاك، تيري ولا نتيري. حنا ماناش حكومة تاع بطاطا، بطاطا تمشي بالتشكتوكه، تمشي. حنا ماناش حكومة تاع بطاطا، بطاطا تمشي بالتشكتوكه، تمشي. وحنا نطلبوا كثير على الدولة، تذكرة 50%، هذيك باطل، الصحة باطل، المدرسة باطل، الآخر باطل، الباطل يبطل، يوصل نهار وين يبطل. donc واحد لابد يكون ياخذ حسابه مليح، كما يقول الآخر الرب سبحانه ما يحبش اللي يكزاجيريو بزاف. donc واحد يمشي بالعقل حسب قيسو، كما يقول الآخر الرب سبحانه ما يحبش اللي يكزاجيريو بزاف. donc واحد يمشي بالعقل حسب قيسو. كي يقعد ندخل كاين نشري البنان ونشري الياورت، الحمد لله عندنا باش نعيشوا وناكلوا عدة سنوات، هذه ما تخافوش منها. ولكن ما تكثروش، ما نكثروش، وما تاكلوش الخروف بزاف، وما تاكلوش الخروف بزاف. حتى الحضارة الإسلامية بدات تتغلغل من جراء هذه الأعمال. الإخوة هذو كانوا الإرهابيين، هذو كانوا مصممين، الطلبات تاعهم كانت واضحة. هما كي تحركوا على 12 تاع الليل في الطريق، déjà سيارة VT من نوع tout-terrain تاعهم تقلبت وماتوا فيها زوج. كانت قنبلة، واللي كان يتكلم معاهم هو اسمه شداد، وشداد هذا من جنسية كندية، كان يتكلم بالإنجليزية، كان الكلام تاعو واضح، كل الناس تعرفه. ما يفوتش، ما يفوتش الشيء هذا، ما يفوتش الشيء هذا، ما يفوتش. العملية كانت متتابعة مباشرة من طرف رئيس الجمهورية ساعة بعد ساعة. حنا ما عندنا ما ندرقو، حنا خارجين من ربي طاي طاي كما يقول الآخر. موقف قوي وسجيع. هاو القناص، هاو القناص، من بعد ال sniper عطاه، ومنه الفوق اللي يتحرك رانا نعرفوه، كل واحد يعرف، كل واحد يعرف دارو، كل واحد يعرف وين يبات. حنا واحد مازال ما ولدتوش مو اللي يجي يحتم علينا قرار. كنت ندوش ببيدو تاع الماء. انت ما تعرفيش الجزائريين، هذا طالع للسماء، تحبي تهبطيه لنا لتحت؟ لا، الرد، نحن ننتظر الرد. اليوم تمرست قريبة على لندن.